هذه هي اللوحة الفنية ديال اشرف حكيمي. شوف معايا كيفاش هاد السيد هذا كيدور بالكره، كيراوغ ليك ثلاثة ديال اللاعبين، وغتشوفوها هاري كين ما فهم والو، بقى تابعو السيد هذا حتى هو رقم جوج، اللاعب رقم جوج مشى، مولر وما ادراك ما مولر مشى، وغيتقدم بالكرة وغيهز عينيه وغيشوف ديمبيلي وغيعطيه ال assist. وديمبيلي حتى هو ما شاء الله عليه، واحد اللاعب اللي ما شاء الله كيحطها ليه في الزاوية البعيدة وكيمشي كيحتفل وكيرجع عينيه وكيشوف حكيمي وكيعطيه خمسة ديال القبلات، الاولى، الثانيه، الثالثة والرابعة والخامسة لاشرف حكيمي اللي هداه هذا الهدف هذا، رغم انه هو المنافس ديالو الاول على الكره الذهبية العالميه. ان شاء الله واحد فيهم غياخذها، ان شاء الله حكيمي.